الله أكبر الله أكبر
ولله الحمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصل على محمد وعلى آل محمد وأنزله المقعد المقرب. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. قال الله تعالى في القرآن المجيد والقرآن الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل يا رسول الله ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك المن كله وإليه يرجع الأمر كله. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت
سيد الأبرار وبرحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم